بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأكواب وأكواب موضوعة. موضوعة. وأكواب موضوعة. وأكواب موضوعة. موضوعة. ونمارق مصفوفة. ونمارق ونمارق مصفوفة. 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 وزرابي وزرابي مبثوثة. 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 باهر في الكلكلة هنا مبثوثة. مبثوثة. أفلا ينظرون أفلا ينظرون إلى الإبل إلى الإبل كيف كيف خلقت خلقت وإلى السماء وإلى السماء كيف كيف رفعت رفعت وإلى الجبال وإلى الجبال كيف كيف نصبت نصبت وإلى الأرض وإلى الأرض كيف كيف سطحت سطحت. فذكر فذكر إنما أنت مذكر إنما أنت مذكر لست لست عليهم بمسيطر بمسيطر بمسيطر. لست عليهم لست عليهم لست لست عليهم عليهم بمسيطر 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 إلا إلا من تولى إلا من تولى وكفر فيعذبه الله الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم ثم إن علينا حسابهم. इसको अच्छी तरह पढ़ो, तवज्जो के साथ पढ़ो. जहाँ पर कलकलाए आपने कलकला भी करना है, खड़ा ज़बर आए वहाँ पर खींचना भी है, मद वाली जगह पर उसको भी खींचना है. ये आपकी अगलात हैं, इसको आप अच्छी तरह दुरुस्त कर लें.